بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الانتيتي. في البداية تعال نتعرف إيش يعني انتيتي. عندنا هذا المثال، أنا هون عندي باراجراف وبدي أضيف هاي الإشارة اللي هي كوبي رايت. كيف ممكن أضيفها؟ هون راح تيجي فكرة الانتيتي. مكونات الانتيتي دائما بتبلش عندي بآن وبتنتهي بسيميكولن، وفي المنتصف بيكون عندي الإشي أنا بدي إياه. كوبي هي نفسها هاي الإشارة اسمها كوبي رايت. هتقول لي لسه الفكرة مش واضحة. خليني أعطيك كمان مثال. أنا هون عندي باراجراف وبحكي لك هيدر إكزامبل هيدر 1. قاعد بحكي لك إنه أنت عندك هيدر وبنكتب بهذا الشكل. هسا هاي الطريقة إذا كتبتها داخل ال HTML مش رح تظهر عندك، لأنه حيعتبرها على شكل تاج. حيعتبر هيدر 1 على شكل تاج. طب كيف بدي أظهرها بهذا الشكل؟ هون كمان بيجي عندنا فكرة الانتيتي. أول إشي بدي أكتب إشارة الأصغر، بحكي له and less than. LT هي اختصار less than. بعدين بكتب H1. بعدين إشارة الأكبر هي great than and great than. GT هي اختصار لgreat than. فالموضوع جدا بسيط وسهل. خليني أعطيك ملخص سريع عشان تكون كمان الفكرة واصلة 100%. أي رمز بدك تسويه راح تستخدم فيه الانتيتي. الانتيتي متكون من 3 أجزاء. أول جزء وهو الآن. بعدين الجزء الثاني هو الكونتنت المحتوى. الجزء الثالث وهي السيميكولن. البداية والنهاية ما بتغيروا، دائما بتغير الاشي بدك اياه انت، مثلا كوبي، greater than، less than. ممكن تحكي لي هسه انا لسه مش فاهم الفكرة 100%، فتعال نطبقها عشان توضح بشكل اكثر. انشأت لك فولدر رقمه 16 entity، وفي عندي انا هنا index.html. في البداية بدي اسوي انا كومنت، وبدي اكتب هنا انه انا في عندي and، والآن هي عبارة عن start، هي البداية. خليني أضبط لك إياها بشكل أوضح. بعد هيك في عندنا الكونتنت، بعدين في عندي السيمي كولن وهي الإند، النهاية. أول مثال كان معنا بدي أضيف أنا هنا باراجراف وبدي أكتب محمد السيد. بدي أضيف هنا كوبي رايت. اتفقنا and بعدين كوبي، وهنا راح جاب لي عدة خيارات. لو حركت بالسهم لتحت هتنتبه إنه في عندي هنا بتغير الشكل. طب بدي أمسح شوية أحرف بالضبط عشان يجي لي أشكال كثيرة. طلع كيف؟ كل ما أنزل بيتغير الشكل عندي إياه. هون ركز معي هون. بدي هسه أنا أختار الكوبي، هاي إنتر. مرة ثانية المكونات الآن والسيمي كولن بتكون في النهاية، والكونتنت اللي هي كوبي. تعال نسيف ونعمل عملية الرن عشان نشوف النتيجة. ممتاز. وهي ظهر عندي إشارة الكوبي رايت. تعال نعطي كمان مثال عشان تكون الفكرة واضحة 100%. بدي أنشئ باراجراف، بدي أحكي له هون هيدا 1. كيف راح يكون شكلها؟ أول إشي إشارة الأصغر، بعدين هيدر 1، بعدين إشارة الأكبر. مباشرة كمل لي الهيدر الكلوزنج تاج. بدي أمسحها، بدي أسيف هسه وشوف النتيجة. ما ظهر عندي إشارة الأصغر هيدر 1 وإشارة الأكبر لأنه اعتبرها على شكل تاج. طيب الحل؟ الموضوع جدا بسيط. أول إشي نكتب إشارة الآن، بدي أدور على less than، هاي إشارة الأصغر، بعدين هيدر 1، بعدين تعال نكتب مع بعض الجريتر ذان، إشارة الآن greater than، بعدين انتر. تعال نسيف ونشوف النتيجة. ممتاز. وهي ظهر عندنا ايش؟ التاج الهيدر 1. هسه في عندنا تحدي، بدي اضيف هون قلب حب. كيف؟ هون بدي اعلمك قائمة تلاقي فيها كل الانتيتي اللي انت بدك اياها. هي عندك اشارة الدولار، وهاي طريقة كتابتها باستخدام الانتيتي. شو نسوي؟ احنا قلنا بدنا نستخدم قلب حب. تعال ندور مع بعض. هاي كل الاشكال بتقدر تستخدمها انت في الاشتمال باستخدام الانتيتي. خلينا ندور بالضبط. هي عندك ان هارتس سيمي كولن. خليني اسخها زي ما هي كوبي. بدي اضيف هون باراجراف، وهاي كنترول في سيف.
تعال نشوف النتيجة. بالضبط، وهي ظهر عندي قلب الحب. كمان خليني أضيف لك هذا اللينك في الكومنت. راح أنزل لتحت واكتب هون مثلا list entity، هاي نقطتين رئيسيتين وهاي كنترول في، وهون بدي أعلمك طريقة كثير حلوة. اكبس على الكنترول مباشرة راح يظهر لك الإيد الهاند، يعني بقول لك بدك تفتح هذا اللينك، بقول له اكبس كليك مباشرة راح يفتح لك اللينك. مرة ثانية كنترول هتظهر لك الإيد الهاند، اكبس كليك مباشرة حيفتح لك اللينك. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.